السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناة مرة أخرى. اليوم بإذن الله غادي نقدم لكم وصفة للتخلص من السعال والكحة. هذه الوصفة رائعة جدا، عليكم فقط ديروها كل يوم مرتين. فغادي تحتاجوا لتحضير هذه الوصفة إلى ما تسمى بالتين المجفف أو الشريحة. غادي نحتاجو كاس ديال الماء. طريقه سهله وبسيطه. ففي الليل غادي تاخدوا 3 حبات من الشريحه او التين المجفف، غادي توضعوها في كاس ديال الماء، غادي تنقعوها في كاس ديال الماء وغادي تخليوها الليل كامل، وفي الصباح غادي تشربوا هذاك الماء، ومن بعد غادي تاكلوا هاد الحبات ديال التين المجفف بعد ما تكون ارطبت ولا رطبه. من بعد غادي تعاودوا نفس العمليه، ملي تشربوا هاد الكاس تعاودوا نفس العمليه وتوجدوا الكاس لليل، وغتبقاو على هاد العمليه مده 3 ايام، وان شاء الله السعال غيزول تماما وغادي ما تبقى لا كحه ولا سعال. هذه الوصفة رائعة وهي مجربة، نتمنى تفيدكم ونتمنى تجربوها. ما تنساوش تشتركوا في القناة، وكذلك تشجعوني بالضغط على زر لايك. وإلى اللقاء في وصفة أخرى بإذن الله.